لا لا بعد ما علي بطل هو هذا كله. ابو حنين فتح القفل. هذا ما تصوره؟ هاجا صور وياي. والله عنوان وزهره. شو ما بالبزر بالبزر. والله ما شاء الله. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا صار له شيء من ذاك. صار له وجهه. ما عندكم سكينه؟ بس هاي شنو؟ سوى ذا ما يريدك. سويت له سحر ابو حنين جايب التراب مال بيته. بابا قلاده بكت ذهب. ارجع طفله ذا ذهب. ابو حنين اي والله شنو ذهب ابو حنين؟ ها؟ ايوه علي. وعلى ذهب هاي ابو حنين. والله ابو حنين. والله ذهب هاي. وعلي ذهب. والله ذهب. ذهب. وعلى ذهب هاي ابو حنين. شوف ابو حنين. ذهب هذا ابو حنين. ذهب لو ذهب. ذهب والله. والله ذهب. ذهب. والله تعال تعال ذكرتني بس. خل صورته هاي صورته. هاي صورته طلعها عين. افتح هم جهال. تعال اثنين. ليه ولا بنشوف؟ ما ادري عطشان. الوقت عطشان. استغفر الله حاط الباس قبل الفج. جواريبه. حاطين فتح حمراء 5000. جواريبه. حتى حاطته هذا ذهبي. ذهبي. دنبسته. وين راح دنبوس؟ بعده مشلب فتحته والله. فتح بيدك ما علي. فتح بيدك. هاي بقى كاتب على فهمي انت. روح. اخوي ترى احنا خلصنا. سعادة جداتك. هسه احرقهن. الباس. مين باقي نشوف. استغفر الله. هسه تعال عين اعطيهن عن الشخاف ذني. لا لا فرخن. فرخها افتحها افتحها. افتحهن؟ ايه. الباس. هاي ما اعتقد ذهب رضا. ذهب. اما ذهب. والله باقياته وحاطته. حاطه يد ابو حنين. خياط جبر لفش. ام الوسخ. شوف. اقرا كاتبين علي. هسه نحرقهن ابو حنين؟ هاي باع ايش كاتبه؟ خرب عرض ايش باع على الكتاب. والله. ساحر. اي والله. شوف الكتابات.